السلام عليكم حبيباتي، اهلا ومرحبا بكم في قناتكم. اليوم رايحين نديرو هذا البريوش، حاجه روعه ومفيد للصحه بدون سكر. عندنا 2 كيلات ونص تاع فرينه. عندنا هذا التمر اليابس كما نقولوا التمر نتاع الناير، كلنا نعرفوه نديروه في 12 يوم 12 يناير. هاولا هذا رايحين نقطعوه، نقلوا على العرف تاعه ونقطعوه شويه عاصي، نقطعوه بالمقص. هذا ما ينطحنش حبيباتي في الروبو تاعنا، خافي حرقه لنا ولا نقطعوه كيما هكا عفوا، ويعطينا نظره شابه في العجينه. وراه التمر حاجه مفيده لصحتنا، وكذلك نقصوا شويه من السكريات، حاجه طبيعيه احسن من حاجه اصطناعيه. وان شاء الله راح نفيدكم بهذه الفوائد نتاع التمر في اخر الفيديو باش تعرفوا شنو الفوائد تاعه. عجيبه عجيبه سبحان الله. ورايحين الان نوريكم المقادير ونبداو على بركه الله. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم يا حبيب الله. هيا حبيبتي نبداو بسم الله. عندنا خميره الحلوى، عندنا قشور ليمون، خميره الحلوى وخميره نتاع الخبز 2 معالق، والاخرى كيس خميره، حبه بيض، قشور ليمونه، بالاضافه الى التمر حوالي 6 معالق و2 مغارف نتاع مارغرين. وهذه الفرينه نتاعنا اللي كيناها هيا لا 2 بول 2 بول نتاع الفرينه ونص، 2 ونص كيلت انا بهذا المكيال. رايحين نخلطوا كاع المكونات نتاعنا. نبداو بالخميره الحلوى، نضيفوا لها قشور الليمون، الخميره تردح عفوا حبيباتي، ونضيفوا لها ملعقه ونصف نتاع الخميره الخبز حتى 2 مغارف الا كان الجو بارد. نضيفوا الحبه تاع البيض تاعنا، ورايحين كذلك نضيفوا لها الحليب بودره، 2 مغارف تاع حليب بودره، بالاضافه الى قرصه تاع ملح باش توزننا الكو، تعطينا تتوازن بين السكر والملح. السكر قلنا حبيباتي سكر طبيعي. هيا لا 6 مغارف نتاع التمر اللي كنا قطعناه بهذا الشكل، التمر داك اليابس 6 مغارف. ورايحين نلموه بالماء لخاطرش رانا دايرين اللحظه عفوا حليب بودره، رانا دايرين حليب بودره. وإلا ما درناش الحليب بودره نلموه بالحليب نتاع بالحليب. نخلطوا كاع المكونات هنا يا حبيباتي بهذا الشكل، ونضيفوا الكميه نتاع الماء نتاعنا. والماء ما نقدش نمد لكم حبيباتي لخاطرش الفرينه كاين اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش. انا غادي نبدا بهذا البول اللي وزنت به الفرينه ونشوف شحال تدخلنا فيه. نخلطوا هكا حتى نتحصلوا على عجينه متماسكه، ورانا نزيدوا مره على مره الماء تاعنا. والقوام تاعها حبيباتي ما تكونش ناشفه بزاف، العجينه تاعنا ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه، تكون ما بين وبين. القوام تاعها راح يكون هنشوف. انا درت قاعد البول كملته ومازال خاصها. قلت لكم حبيباتي كاين الفرينه اللي تشرب كاين الفرينه اللي ما تشربش. رايحين نلموها كامل ونتحصلوا على عجينه متماسكه ما تتلصقش في يدينا. بهذا الشكل هاولا حبيباتي ما تتلصقش في يدينا. هايا لا
شوفوا طريه. رايحين نغطوها ونخلوها تخمر. من بعد ما تخمر نعاودو نكسروا لها الخميره تاعها. هيا حبيباتي بعد ما خمرت رايحين نضيفوا لها كميه نتاع الزبده اللي هي 2 مغارف تاع زبده تكون طريه. المغرف هذه ماشي الكبيره تاع العشاء، المغرف الوسطانيه المتوسطه تاع القهوه تكون كبيره شويه. واللي بغات دير بالمغرف تاع العشاء دير 1.5 مغرف ونص. والزبده حبيباتي المارغرين تاعنا يكون طري بهذا الشكل. ها شوفوا هكا طري باش ندخلوه في العجينه ونكسروا لها ديك الخميره تاعها كيما هكا. ندخلوه بشويه حتى نتحصلوا على عجينه تكون تعطينا نتيجه كانها مورقه، طريه ومورقه. هيا حبيباتي دخلناه كامل. نشوفوا رايحين نغطوها ونخلوها تعاود الخميره تاعها تخمر من جديد. هيا حبيباتي بعد ما خمرت لنا العجينه تاعنا قطعناها قطع هكا صغار وكورناهم درناهم على شكل بولات صغار وعادي نزينوهم بهذا الشكل. عندنا 2 تاع لي كوردون ندو الحبه الامام الاخرى ونزيروا عليهم هكا نضغطوا عليهم بهذا الشكل راح تعطينا شكل شباب، شكل ورده ولا قلوب متلاصقه. هيا لا شوف الشكل تاعها كي جا شباب. نعاودوا معكم حبيباتي. شوفوا ديروا 4 تاع لي بولات ندو 2 ب2 2 مقابل 2 نحكموهم. الكيردون تاعنا نديروه في الفرينه. تبغوا هاد لي كيردون طوال تبغوا لي كيردون صغار. ورايحه نوريكم كذلك لاستيس غير بصباعي كيفاش ديروهم ويخرجوا شابين وروعه. هيا لا قلت لكم حبيباتي لي بولات هنديروا 2 مقابل 2 امام وحده امام وحده. نديروهم في الفرينه بهذا الشكل وما نقطعوش العجينه غير نضغطوا عليها بهذا الشكل. ها هو عطانا شكل زهره شابه. وحبيباتي ما نكبروش لي بول لخاطرش البريوش تاعنا تجينا كبيره بزاف تجي باسله. ديروهم غير صغيرين ودوك تشوفوا فيهم ديك النظره تاع التمر والحلاوه. صدقوني الحلاوه ما احلاها، حاجه طبيعيه خير من نديروا السكر ونهلكوا رواحنا. والتمر راها فايدته ملي كبيره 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 ما نستغنوش عليها كون جينا نعرفوها كامل كل يوم في مائدتنا. والرسول صلى الله عليه وسلم وصانا عليه ناكلو على الريق لفائدته لكثره الالياف تاوعه. ها شوفوا بيدي عادي نديرها لكم دروك. ها شوفوا 2 مقابل 2 ها هكا تضغطوا عليها هكا تضغطوا عليها ورايحه نروحها تشكل العجينه مادامها تخمر مادامها تتشكل بهذا الشكل. نعاودوا واحده اخرى. هايلا بالكيردون ولا بيديكم كيما بغيتوا، المهم تحصلوا على شكل يكون شباب. ها شوفوا ساهله الروحه تتكون. ورايحين حبيباتي هادو نديروا لهم البيض ونديروهم في الصينيه تاعنا وفي الوسط اللي بقى لنا داك التمر ديروهم الفوق ولا ديروا حاجه جنجلان ولا راح يجي روعه. ورايحين نديروه في الكوشه نديروه على نار هاديه ونخلوه يطيب. والمده تاع الكوشه حبيباتي تاع الفرن كل وحده والفرن تاعها ما بقاتش نقول لكم انا درتها على فرن متوسط قريب قليل واللي بغات تحمره تحمره. وهنا حبيباتي ها هو التمر تاعنا اللي كنت قلت لكم في الاخير رايحه نقول لكم الفوائد تاعه.
هي الاولى الفايده تاعه انه الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا به باش ناكلوه على الريق 7 حبات تمر، وحاجه ما يقولها الرسول الا ما كان فيها فائده لصحتنا. ناخذ بنصيحه رسولنا صلى الله عليه وسلم ونديروا 7 حبات على الريق ولا ناكلو في وسط المائده. هو مليح للانيمي اولا للحميه، ثانيا هو مليح للشرايين، شرايين الدم يكونوا مسدودين، القلب شرايين القلب يكونوا مسدودين عفوا، مليح لهم. يخفض من الضغط، يخفض من الكوليسترول، وهو ماشي حنين على لي ديابيتيك كما يقولوا، راح فايده فيه كبيره، بالاضافه الى انه يساعد على الهضم. رايحين نشوفوا الطبق تاعنا. ها هو الحلوى تاعنا، البريوش نتاعنا كيما بغيتو تسموها سموها. شو كي جات شابه، شوفوا السنيكه عمراته ما احلاه ما شاء الله. ان شاء الله يعجبكم وتطبقوه. ورايحين ها شوفوا حبيباتي كي جا شباب، اللي بغات تحمرها تحمرها، واللي بغات ديره شوفوا دوك الحبات نتاع التمر كي جاو مزوقينه ما شاء الله. ان شاء الله يعجبكم، وما تنسوش حبيباتي اللايك، حبيباتي الاشتراك وبارطاجوا باش تعم الفائده. والان حبيباتي نروحوا للمسابقه. هذه المسابقه شفيها نقولوا فيها وصلنا بها الرسول صلى الله عليه وسلم. مش نقولوا فيها لا اله الا انت الحليم الكريم، لا اله الا انت رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم اني اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اثم والنجاه من النار والفوز بالجنه. اللهم لا تدع ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قد. حبيباتي هذا وصانا به الرسول، هذا الدعاء كروه، إن شاء الله ربي يفرج كل هم وكل غم إن شاء الله.